ها la cuisine في الجزائر. ها هاي الجزائر تقول حضارة، دخلت الحضارة. قداه دي la haute هذه؟ قداه 34. ها 34 مليون. Machine à vaisselle, tout va bien, elle va bien. Bosch. ونعمل لكم publicité لهنا. La haute tactile هذه. Vitre. تاخذ تفرج ماتش هنا، تحط télé هنا في الارض. ها تقول تلفزيون هاك. تشاو. بونو. هذا يحب يشري كوزينة يجي لهنا. الهبطة تاع ال nouvelle. بخصوص تلقى ال quincaillerie قدام نبداو الهير. هذا هنا طلعت على المحافل. هاي هنا la fontaine، هنا الواد، واد سيبوس.